الى القناة وصاحب القناة الفضائية التي اساءت باحدى مسلسلاتها الى اهالي الجنوب، اقول: انا ابن الجنوب ومن حضارة اور، اقسم بالقلم وبغيرة الشاجور، انا اللي علمت اهلك على الالف والباء، بوقت جفوفهم ترجف من الطبشور، ومن الضيم صار على العراق بيوم، شو ضميت راسك وانا صرت السور، انا اللي ما مثلت بالعرك لا هديت، واسرائيل انت انطتك هذا الدور، سئت لاهل الجنوب، سئت لاهل الجنوب وانت كلك عيب، تحس بالنقص دومك لان مالك شور، انا اللي شافتني كلها على السواتر ذيك، وانت من القماط على الدرب مشمور، وانت من القماط على الدرب مشمور.